دولة بقلبك. اي. تعرف؟ انا كتبت هالدولة اللي هسه قول لهم شو اختاريت يا دولة؟ يا دولة. شو اختاريت؟ يعني اخوي الله يفتحها بوجهي ومرته تصير ساحرة. يلا هسه قول لي شو اختاريت دولة؟ الامارات. زين، هسه اختار اسم حيوان بقلبك. يلا. اختاريت؟ انا كتبته، فقول لهم شو اختاريت انت؟ كلب. هسه اختار سهم، فوق، جوا، هاي. اختاريت؟ يلا قول لهم شو اختاريت؟ سهم فوق. فوق؟ مش ممكن، مش ممكن. لا بس هاي اللهم صل على محمد. اي صحيح، اي عادي يصير هيك. صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد.